هنا نشوف السؤال ده. واحدة برايمي جرافيدا عندها يعني جاية في الأسبوع 26، الكومبليت بلاد كاونت كان فيه أنيميا واضحة 9.4 جرام بير دي ال هيموجلوبين. مين كورباسكولار فوليوم كان قليل، يعني مين يعني في مايكروسيتيك أنيميا. وهو الحقيقة هو هنا في هو يعني السؤال فيه ايرور يعني معين، بس مضطر أصلحه. إن هو عاوز يقول الايرن الساتيوريشن كان اقل من 15%، يعني التوتال ايرن بايندينج كاباسيتي عاليه. يعني هو معلش اصل في اختلاف، الايرن ساتيوريشن حاجه، كل ما تقل الساتيوريشن يبقى الكاباسيتي انه يمسك ايرن ايه بتكون عاليه. فهو ما ينفعش يبقى كاباسيتي وساتيوريشن، يعني هو توتال ايرن بايندينج ساتيوريشن الترانسفيرن يعني ساتيوريشن كان اقل من 15%. معناه ان التوتال ايرون بايندينج كاباسيتي عاليه، يقدر يمسك كتير، ما هو عنده فاضي 85%. يعني يعني باختصار عاوز يقول المين كورباسكولار فوليوم واطي، والساتوريشن بتاع الترانسفيرين قليل، والايرون بايندينج كاباسيتي عاليه بالتبعيه. What is the incorrect statement regarding hair management؟ هو دي حالة ايرون ديفيشنسي انيميا فيها المين كورباسكولار الهيموجلوبين واطي، مايكروسيتيك وانيميا، والترانسفيرنس ساتوريشن قليل، وبالتالي الايرون بايندينج كاباسيتي عاليه. دي الرساله اللي هي عاوز يقولها في هذا السؤال الممتحن. هنا انا عندي الاوبشنز ريكومندد اورال دوز اوف اليمنتال ايرون 150 ل 300 مللي جرام بير داي، وده مظبوط الكلام ده فعلا. oral iron therapy may cause constipation، تمام التمام كلنا عارفينها دي. parenteral iron therapy might induce teratogenic effect، لا ده دي عمرنا ما سمعنا ان البارنترال ايرون، وده بنحتاجه ساعات في البريجنسي، ما حدش ذكر ان هو ممكن يبقى له اي teratogenic effect. adding folic acid للايرون فورمولا is better than iron formula alone، absolutely correct، لان كثير من الحوامل بيحتاجوا high dose of folic acid عشان نقلل احتمالات النيورال تيوب ديفكس، لان عندهم كمان انكريز في النيدز عاليه جدا للفوليك اسيد. and humans generally عندهم tendency انهم فوليك اسيد ديفيشنسي قبل ما يحصل بي 12 ديفيشن، لان الستورز قليله بتاع الفوليك اسيد، بيتاخد مع خضروات والحاجات دي، وكثير ناس بتهمل في اكلها. السيانكوبالامين is essential for normal erythropoiesis، that's absolutely correct. يبقى الحاجه الوحيده اللي غلط هنا لما يقول لي ان الايرن بارنترال ايرن بيعمل تيراتوجينيك افكت، ده الكلام ده غلط، ما سمعناش بيه ولا حد جاب سيرته. طالما عندها ايرن ديفيشنسي الايرن هيدخل ينزل يملى الايرن ساتوريشن ارياس في الترانسفيرين ويملى الستورز، وبعد كده البول مارو يبدا يستخدمه ايه في تكوين ار بي سيز مظبوطه. فالاجابه الخطا هنا ان البارنترال ايرون بيعمل تيراتوجينيستي، هو absolutely not. البارنترال ايرون ثيرابي is generally speaking safe during a pregnancy. طيب عندي السؤال ده، واحد عنده 80 سنة جاي للإمرجنسي ديبارتمنت، عنده numbness of his right arm that resolves بعد 6 ساعات. حلو قوي. upon being admitted to the general medical ward، ده كويس، ده لاكي، ده يعني resolved بعد 6 ساعات قبل ايه ما يعني الدنيا تنقلب كان هو اتحسن. يعني ماشيه دي حاجه ايه اللي تيجي كده ترانزنت اسكيميك اتاك ممكن، لانها هي غالبا 1 اور بس بتستمر up to 24 hours ساعات، فخدوا بالكم. He has had 3 episodes of similar symptoms within the last week، يعني ده معدل عالي كمان من ال TIAs حسب. His past medical history includes hypertension, type 2 diabetes, stage 2 chronic kidney disease, and has suffered a myocardial infarction 10 years ago. كلها دي حاجات تمشي مع ال TIAs عادي جدا. infarction من atherosclerosis يمشي مع دي برضو عاملها. الكيدني ديزيز والديابيتس معرضين اكتر لاثيروسكليروزس وثرومبوستيكان وتي اي اي. الهايبرتنشن برضه بيعمل انتيمال دامج وبيأكسلريت الاثيروسكليروز. كل دي predisposing factors تمشي مع احتماليه اثيروسكليروز وتي اي ايز transient ischemic attacks. On clinical examination you detected a left carotid buoy او murmur and suspected he's embolizing small، بتبقى ثرومبس، وفي مايكرو ايه امبولاي بتطلع منها بتعمل ايه الترانزنت اسكيميك اتاكس لحد ما الكولاترالز ايه تظبط الموضوع. فاحتمال في اثيروميتاس بليك هنا في الكاروتيد، سامع ايه ميرمر عليه.
From the following list, what is the most appropriate first line investigation to exclude carotid artery stenosis؟ معروف في التي اي اي افضل حاجه بنعملها لنديتكت الثرومبس ونشوف فيه ستينوز ولا لا، ان احنا نعمل ايه؟ الكاروتيد دوبلكس سكان. كاروتيد دوبلكس الترا ساوند سكان ده هو من افضل الاشياء اللي بنديتكت بيها وايه وجود ستينوزس وناروينج ايه في حته من الكاروتيد. الام ار اي مش هو البيست ولا بلين اكس راي ولا الحاجات دي كلها. الالتراسونيك، لا، اهم حاجه الكاروتيد دوبلكس ده متخصص يعني ايه في الكاروتيد ارتري التراسونيك مخصوص، ويقدر يصور ويجيب لي الستينوتيك ارياس ايه كمان بدقه. سؤال هنا اللي هو 60-year-old man with idiopathic thrombocytopenic purpura attends the preoperative admission clinic prior to elective splenectomy. يعني عيان عنده idiopathic thrombocytopenic purpura، عنده 60 سنة، وقررنا نشيل له السبلين لأن فيها البليتلت بتبقى كوتد بأنتي بوديز في الايديوباثيك ثرومبوسايتوبينيك بيربرا. بتروح على السبلين الماكروفيجز تبدأ تاكلها وتكسرها، فيحصل ايه؟ تكسير البليتلتس هناك ويحصل ثرومبوسايتوبينيا. ده اتس اميون ان نيتشر، بس التكسير كله في السبلين. اي نعم ما بيحصلش سبلينوميجالي، ما بيحصلش. ليه؟ لان عدد البليتلتس صغير بدرجه ان مش هتكبر السبلين مهما نكسر في البليتلتس. لكن لو هيموليتيك انيميا مثلا شغاله فيه زي سفيروسايتوز بيبقى كبير جدا، فارق السماء والارض، تعتمد على العدد هنا. فده قررنا نشيل السبلين، اخد كورتيزون يبدو ما مشيش، وقررنا نشيل السبلين عشان نخلص من الحاجه اللي بتكسر له البليتلز دي. اللي هيشيل السبلين ده معرض لاورجانيزمز معينه او له فاكسينيشن بروتوكولز معينه، فبيسالوا هنا which of the following immunizations are given routinely prior to splenectomy. ايه اللي يعني روتين لما قبل ما اعمل سبلينكتومي لانه معرض بعدها بشده له ان انا ادي له ايه؟ نيوموكوكال فاكسين عشان العمليه الاوبزونايزيشن في الاميونولوجي اللي كان السبلين واللي كالليمفاتيك بارت بالليمفاتيك سيستم بيشير فيها بقوه، ان بتبقى ضعيفه وبيتعرضوا لنيوموكوكال انفكشنز كثيره وعنيفه جدا بعد شيل السبلين. فمهم جدا ان قبل ما اشيل السبلين ادي العيانين دول ايه؟ نيوموكوكال ايه فاكسين given routinely before السبلينكتومي. يبقى لو انا سئلت ايه قبل السبلينكتومي لازم اديه، هو ده النيوموكوكال ايه فاكسين.